السلام عليكم ومرحبا بكم في عدد جديد من برنامج عيش تشوف. في الاونة الاخيرة كثرت الهضرة على العنف ضد المراة والحقره، c'est pour ça حبينا نديرو une expérience، نشوفوا المراة كي تتعرض للحقره est-ce que كاين اللي يتدخل ولا لا. لا بلا ما نطول عليكم، شوفوا معنا. امشي. ليش عطيني دوزاني؟ بلعي فمك، امشي امشي. ما تركبنيش. هاي معايا، انت واش دخلك؟ كيف ما دخلني الطفلة؟ هاي معايا، انت واش دخلك؟ هاي معايا، انت واش دخلك؟ تبغيني. هكذا تبدا تشوفي في الغاشي. يعني نهضر معاك، ارواحي، انا نهضر معاك، انا نهضر معاك، انا نهضر معاك. واش راكي ديري لهنا؟ بلعي فمك، بلعي بلعي. صافي ولا تضرب فيها. واش دخلك انت شريكي؟ واش دخلك؟ راسك يابس انت ياك. ماشي problème تاعك. سلام. نهضر معاك انا. ماشي. واش راكي دير؟ واحد يعني نهضر معاك، معليش على ما مليح بالي. ضرب طفله. معليش شريكي، نحي يدك، نحي يدك. صاحبي والله ما مليح ضرب. معليش معليش. صاحبي. نحي يدك، نحي يدك يا اخو، ما راسك معليش. تهبلك يا اخو، تهبل تهبل. سامحني دقيقه، سامحني بالعقل. يهبلوك يا اخو. يا خونا. يهبلوك. خونا ربي يهديك، ماشي هكذا، راجل تضرب في طفله عيب عليك. لو كانت في يا بلاصتي خونا، تقتلها، ماشي تقتلها. تضربها. غدوه تقدر تكون مرتك يا اخو، كيما غدوه تقدر تكون مرتك، كيما تقدر تكون اختك برا. لو كانت في خونا. بلاصتي ماشي غير يا خونا، تقتلها. صلي على النبي، معليش معليش، صلي على النبي. عليه الصلاة والسلام. شوف. عليه هذه الصلاة كاع والسلام. دقيقة ناقصه. ارواحي لهنا، ارواحي لهنا، راني نهضر معاك. ما كان والو يا اخي. انا مع دخلك، هاي معايا شريك، هاي معايا، ارواحي ارواحي. ما تضربش، ما تضربش طفله. اي اي، هكا هكذا. تحبي انت، هكا تحبي هذا. انا نهضر معاك. روحي دوك نسقلك، روحي. عطيني سقلها في وسط تليفون. الرجال يا اخو، دوك انا نهضر معاك. رجال. انا زوج رجال نهضروا معاك. واحد منا برجع، مانيش حاب نقابلها، مانيش حاب نقابلها. اروح ها، اروح معانا ها. خاف ربي، معليش معليش. ارواحي. تبروفوكي بيك ولا عفسات. ارواحي اي. داير مشكل روحك خطيك. ارواحي ارواحي، انا نهضر معاك. الدار عندك؟ عندي اختي في عندك. الدار. خلاص خلاص، ديرها اختك، ديرها، قادرنا يا اخوان. واش دخلك انت يا اخو؟ دخلني اختي. اختي هذه فله، اي واسمك ما معاك، هذه اختي ما فله. تبداش تطيح شريكي. طيح. ما تبداش تطيح، ما تبداش تطيح. واسمك. ما تبداش تطيح. اعطي لها تليفون. أوه. اعطي لها ارواح. تليفون، انا نهضر معاك، انا نهضر معاك. ادخلي في الطونوبيل. هاني نهضر، اعطي لها أدخلي في تليفون. الطونوبيل. دوك تركب في الطونوبيل. يا دخلي في الطونوبيل. واسمك، انا نهضر معاك زوج. كاع زيادة، استغفر الله استغفر. انا خصوصا ما كان والو، انا خصوصا ما ما كان والو، كيما تقدر انت تكون غلط، كيما تقدر تكون هي غلطه. بصح يا اخو لا تقول la fiancée تاعك حتعيش معاها حياة، يا اخو لازم تلقاو حل بالعقل، ماشي كل دوره الضرب، كل دوره الاخر، هذه ما تخرجكش طريق. انا خاوتك، انا نهضروا معاك، انا خاوتك normal يا اخو، هنا خاوتك، انا نهضروا معاك normal، انا فاهم فيك الدنيا. انت علاش intervenit يا اخو؟ انت علاش؟ كيفاش انت علاش شوف الباطل ما intervenit يا أخو؟ تهضرش. ماشي عيب. لا لا خويا. كي نهضر معاك انا ما كان زعما تدوري الغاشي وتدوري في الناس وتدوري في واحد ما حيدخل روحه. ما نماتش ما نماتش. انت واش راكي ديري هنا؟ هنا واش جابك لهنا؟ ماشي انت problème تاعك. بلعي فمك. ماشي problème. بلعي فمك، بلعي فمك، دوك نكرفصلك وجهك. ما نماتش ما نماتش. صاحبي الطفلة هذه ما تضربهاش، روح. صح وليا يا اخي. شريكي دوك نولي نضرب بالرجال انايا، معليش، دوك نولي نضرب بالرجال، ارواحي. والو ليا. دوك نولي نضرب بالرجال، واحد ما يهضر. ليا ما تدورش ليا. كيفاش؟ دور ليا ما تدورش ليا. وعلاش واش تجيك انت هديه؟ تجيني ماشي مليح تضرب طفله في وسط الغاشي، دوك الغاشي كاع راه يتفرج فيها. انت اللي راك تدور لهنا، راح واحد ما يهدر شريكي، واحد ما يهدر. ديها بعيد وضربها، تعرفها. نعرفها نعرفها نعرفها. جيت جايز بطونوبيل لقيتها لهنا وهي قالت لي راني في بلاصة واحدة اخرى. non seulement طفله وانت مصغر ما شاء الله، باين وليد فاميليا ماشي عريان، علاش خليك توصل البلاصة اللي ماشي تاعك؟ علاه خو؟ وكان شتك عريان والله ما نحبس. ما نحبسوش. شوف حبست قطعت الطريق، شوف ها هاك تشوف. تسمى انت بيك انت اللي بيك انا ماشي هي. يا ودي في زوج علاه يا أخو. في زوج في يزقوا زوج عليكم. علاه. اسكو عليها هي ثاني يا اخو، اسكو معليش بصح عليها. انت راجل، انت مرتك، انت راجل تدخل la fiancée تاعك، انت اللي تكاكيها. عطيني تليفوني. لا لا معاك. انا عارفه بصح عطيني تليفوني ربي يسلمك. فاهم بشوية تا وياها صاحبي، اختي صلي على النبي، قالت شي دقيقة صاحبي نهضروا هضره. نهضر معاها، نهضر معاها، نهضر معاها، ما نحبش الحقره هذه، نحبها انا. ماشي حقرة يا اخو، ماشي حقرة. حقره. ههضر معاك، ههضر معاك. اعطيني التليفون. كيفاش؟ هاي معايا الطفلة. هاي معك. هاي معايا الطفلة. ضربك دركا ولا والو؟ ضربني، هاي معايا. ما كاش، اسمع. لا لا صاي ما تحقروش. انا نهضر معاها، انا ما انت كي داك النيف تعرفها. الوليه الوليه واحد ما يعرفها يا اخو بالاخر. انت. انت كي داك الناس تعرفها الطفله، الطفله هي معايا يا اخو، الطفله هي معايا، الطفله ما عطيناش تليفون، هي معايا الطفله. هاي قالت لك عطيني تليفوني وربي يسهل عليك يا اخي. يا اخو اعطيها تليفون، عباك بلا حد لك فوتوكوبي هذا النواطي يا اخي. اعطيها شي تليفون، اعطيها تليفون نهضر معاك. معليش ماشي غير هكا كاين. دور بيك الغاشي هنا ولا والو؟ صاحبي شوف، كي تلحق بلاصه ما تقدرش تتفاهم، يقول لك ابغض الحلال عند الله الطلاق. يا اخي الناس مزوجه وطلقت، هذه تاع تضربها تطيح، كش ما يصرى لها، هي ما في الخير وانت ما في الخير. علاش خويا؟ مشكل ريقليوه بيناتكم برزانه وربي يكمل ما بيناتكم. كاع الناس عندها مشاكل. هذا هو الجزيري والفحل تاع صالي، كي يشوف منكر يحب يبدل. كما نقولوا الله يبارك اليوم كنتوا جزائريين كما نقولوا. ربي يهنيكم برك. انا ما نبغيش الحقره اخويا، سمعتني؟ انا affaire تاع حقره كيما هكا وعني شفت des cas وكاع، سمعت؟ ما نبغيش وحده تحقر كيما ما نبغيش على اختي، ما نبغيش على ولو كان زعما شفني انا نضرب في راجل ولا t'intervenir؟ في ميزك خويا. علاش هذه من جات طفله ولا ما تحسبهاش كيما هكا، كي جات طفله ولا حاجه n'importe quoi خويا، c'est بزاف خويا. كيما شفتوا الجزائري كي يكون يتنضرب واحد ما يسلكو، mais بصح المراه اذا كانت تنضرب يسلكوا ويزيدوا يضربوا من الفوق. هذا c'était l'épisode تاع نهار اليوم، مازال نتلاقاو في موضوع جديد وفي حلقه جديده. انا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، سلام.